يا man. اشحن الباص ده ولا إيه؟ نشحنه طوالي يا man، المشكلة شنو؟ لكنها بشرط مثلا بسوق. ما لكن يا man قالوا لو ما فاطر ما تخاطر. يا فردة. هاي. انا اتعشيت امبارح لكن لسه ما فطرت. يا man، نشحن الباص ده الحاج يوسف ولا شرق؟ اي بحل يا man، راح بس يا فردة. خلاص بالسيس انا اللي بسوقه. شرق ام درمان سوبر رميل شرق اي محل راح، تعال علينا جاي مجانا اي دنيا يا فردة، اركب. انا الحاج يوسف يا فردة ولا الشهداء يا اخي. يوسف بعيد يا ما بعيد يا man يا اخي، اشحن الحاج يوسف. شرق شرق شرق. اسمع يا فردة. هاي. أنا من الليلة اسمي حيكون البروفيسور نبوك. كيف الكلام ده؟ يا أخي ما زي البروفيسور اللي وقعت فوق التفاحة ذاك يا أخي، البروفيسور إدريس محمد جماع. يا اخي سلطة ما يا ابو الشباب. السلام. اسمع، داير اسالك من بيتنا الزول. جدا يا فرج الله. يا اخي انا ما فرج الله ذاته يا اخي. جدا يا سعيد. هو ولا سعيد ذاته ها. جدا يا بخيت. ما مشكله ما مشكله. زولك منو؟ والله زولي ده اسمه محمد ابراهيم. محمد ابراهيم، محمد ابراهيم، محمد ابراهيم. شايف الشارع ده؟ اي. الشارع ده ذاته انت معاي؟ اي معاك. ما تتلولو فيه، امسكوا دغري دغري بس ما تتلولو. ها شفتها؟ بتلقى باب اصفر، باب اصفر فاتح جاي، شفتها؟ دقه تلقى واحد اسمه كسلة ولا مستنينك برا. يا اخي الزول ده مجنون ولا شنو يا اخي؟ دقيقة يا أخوة، مكان ما شافه مليان بو يا عمك، يا ما تنسرق يا. يا اخي معقولة يا وجيم يا اخي، انا انزلق يا اخي، انا الراس اسمع، ما كنا ما يا man لونه بني يا man، ما كان لونه اصفر. ما صدق يا أخوة، ما شاف. يا اخي الله كده يا رجل.